نحن ماذا بينا نعطوهم امل، ماذا بينا فرصة، هذه فرصة الاخيرة، ما يدريش الانسان، ما يدريش، كاين امل ان شاء الله.